السلام عليكم الاخوان، حنا حاليا كنتواجدوا في حي الازدهار. الاخوان، كما كتشوفوا انا كنتواجد في immeuble فيه 3 appartements. هذه l'appartement اللي في premier étage فيها 90 متر والمساحة كتبدا من 80 متر. في ال rez-de-chaussée فيه 80 و premier و deuxième فيه 90 متر. الاخوان، كما كتشوفوا عندك la cuisine américaine اللي هي هذه بال marbre ما شاء الله، عندك plaque la hotte ديالك اللي هي هذه، وقدامك هنايا séparation ديال العود. الصالون ديالك اللي هو هذا لاله مولاتي ب les spots، وعندك ال premier étage و deuxième 3 chambres. la chambre الاولى لاله مولاتي اللي هي هذه، كذلك ب les lits، des spots، وعندك جوج الواجهات في هذا l'appartement. شوفوا لي الاخوان هاد la chambre الاولى، وندوزو نشوفو la chambre الثانية les parentales اللي هي هادي بال salle de bain ديالها، وعندك جوج ديال les balcons. ال balcon الاول هو هذا في هاد la chambre كما كتشوفوا الاخوان، عندك هنايا بلاكار ديالك بالعود ما شاء الله، يعني la finition ما شاء الله تبارك الرحمن. الصالون ديالك اللي هو هذا، ال meuble TV، وال chambre الثالثة اللي هي هذه كذلك بال balcon، les balcons كبارين ما شاء الله، وكذلك les lits و les spots. نشوفوا ال salle de bain اللي هو هذا، ال vasque، ال toilette، وعندك هذا الباب blindé ما شاء الله. شوفوا لي الباب ما شاء الله. والاخوان، اي تساؤل كيطرح في الاذهان ديالكم تواصلوا معنا عبر الارقام اللي كتظهر على الشاشه. والثمن الاخوان 11000 درهم لل mètre carré، يعني راه ثمن مزيان وثمن قابل للتفاوض، ومرحبا بكم الاخوان.